شنو ثم اليوم؟ اليوم عاملين اعتصام. شكونكم انتم؟ نحن عملة l'AFAR هنا نخدموا مع سي القروان. القروان في المدينه. ايوه. ووعدونا، فهمتني، على الترسيم وعلى تصويت الوضعيه. نحن عندنا فينا وقتيين انتم؟ نحن، فهمتني، قالوا خويا تو ما فهمناش، نحن مش مستعرفين بينا في الولايه، يقولوا انتم تابعين الولايه، الولاية مش زاده كيف كيف مستعرفه بينا، ما لقيناش حقنا منين ناخذوه، اهم شيء. ولشكون جيتوا؟ جينا لهنا، انا لهنا مش نشوف المسؤول نتاعنا سي مراد رميح، هو المدير نتاعنا لهنا، باش يشوف لنا حل ويشوفوا لنا صرف. قدمنا اوراق وقدموا اوراق نتاع ترسيم وبعثناهم لتونس وما فما شيء، فماش حتى نتيجه. بالنسبة لكم انتم شباب، على شنو تخدموا؟ شباب. نخدموا على باش نعاونوا. على آلية ولا على شنو؟ معهد الوطني للتراث. معهد الوطني. تابعين المعهد الوطني للتراث. من على الولاية. وانتم على أنا آلية تخدموا؟ كيف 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 كل كيف كيف كل كيف كيف كل نفس الخدعة على الآلية، على الآلية ولا على الحظيرة؟ من جملة موضوع طاح صاحبنا النارين وهم ما عرفوش به. اللي في بيوش بلا بيوش. والله ان شاء الله لاباس، مازال يتلقى العلاج ومازال هاي زاد clinique الزياتين وفهمتي وقاعد معنا ما حب يستعرف. معناها التغطية الاجتماعية ما عندوش. ما عندوش التغطية الاجتماعية. معناها الله لا يقدر واحد يطيح ولا يتكسر ولا الله لا يقدر. من جملة حكيت معاه في الموضوع، جيت قلت له انت هذا انسان كي يطيح انت من الله يقدر وكان مات هذا انت شكون مش يستاهل يتكفل انت مصاريف الصغار ولا ما نستعرف. هاو سؤال اخر ممكن خلينا انت. طه جماعة حاضرين. كيفاش تحت وين؟ مده في الشهر اللي فات اللي يمشي هذا. تخدم. اي فوق الخدمة طاحت. وعطاوك حقوقك؟ لا سميتها حقوق من 10 نتاع الصباح لل 11 ونص لما طلبت الحماية المدنية بجتني الحمايه، الكاميون نتاع الحماية خلط وال saisie نتاع الادارة جاء. سامحني تو انتم كملتوا الخدمة وجيتوا والا ما خدمتوش اليوم؟ لا ما خدمناش اليوم. معتصمين. معتصمين اليوم، معتصمين. معتصمين ونحن لما ناخذوا حقنا. شنو مطالبكم؟ مطالبنا ان الكبار يعملوا لهم يعني شهريات ويعملوا لهم يعني ضمان اجتماعي. قداش عمرك انت؟ انا تو كان 65 ونخدم معاهم. تخدم؟ وما زلت نخدم وما عملوش تقاعد فيها. ما حتى تقاعد. معناها الخدمة هذه تبارك الله الكل رجال كبار معناها. كلنا ما عندناش لا تغطيه. ايش عندك تخدم من عام؟ انا عندي تو 10 سنين، لا عندي تغطيه اجتماعية. اي لا تغطيه اجتماعية لا اي حاجة. ايش عندك دخلت تخدم؟ لا عندي 23 سنة. 23 سنة، وانت؟ عندي 10 سنين. ايش عندك؟ حسبت 9 سنين عندي. 9 سنين، وانت؟ 11 سنة. 20 سنة. 20 سنة، شكون عنده شكون زاد؟ هاي انا عندي 11. 11. قداش عندك؟ 25 سنة. شكون زاد؟ انا عندي 8 سنين. 8 سنين. من 2002. 9 سنين. من 2002. 9 سنين. 11 سنة. هوني ها اختي. شكون زاد؟ هاي شكون زاد؟ نور الدين مثلوث عندي 8 سنين. 8 سنين. تو معارس راني وكيلي. انا عندي 11 سنة. خاطر نعمل لكم الشيخوخ ولا شنو راه ما عملوناش الشيخوخ، الشيخوخ هذا يعمل سيم. الاوراق اللي دخلتوا تخدموا بها. ثلاثة طالب قاعدين. عندكم اوراق؟ ثلاثة طالب الاوراق كل شيء عنده اوراق. نتكلم واحد ما عندناش اوراق. يعني كيما تسمى انتداب. ثم شيء. ثم اوراق. عندي 12 سامحوني عندي 12 سامحني خلينا نتكلم. الخلاص تحت الحيط. لا ورقة لا ورقة لا حتى شيء. الخدمة اللي هنا في تاع l'AFAR والخلاص في الولاية. ايوه. باش ما نخصوش حتى شيء، لا fiche لا حتى لا fiche لا حتى لا fiche لا حتى شيء. تو مازال شيء. تو لا تاريخ الساعة واليوم عندي فهمت لا قداش من عام. وانت ما عندي ما عطيني حتى شيء ما كل وانت تو سامحوني حتى كان سامحوني تو تبارك الله كل اعماركم كبار تنجموا تخدموا وزدت تنجموا تخدموا. يعطي شيخوخ يعطي شيخوخ من يعطي شيخوخ. تنجم تخدم. نعم جينا قصبه هبطت على راسي. اللي كيري راهو كيري. سامحني انت تو قداش عمرك؟ فوق 70 سنة. فوق 70 ومازلت تخدم. هلا غير مزوج جيعان كريه وجيعان كريه وما عنديش ما عنديش. خدم وتلاعب ليش؟ انا شخصيا عندي 12 سنة نخدم، 12 سنة نطالب، 12 سنة نطالب، ندخل نقابل المسؤولين الكل قابلتهم، ما سمعنا حتى واحد، فلذا يلزمنا نقابلوا سيد الوزير باش نحكوا معاه مباشرة، يلزمنا نكلموه سيد الوزير نتاع التراث. انتم توا تخلصوا على الولاية تابعه الداخلية وتخدموا نحن ما استعرف بنا تابعه الثقافة. نقابلوا وزير الثقافة، سامحني نقابلوا وزير الثقافة. نقابلوا وزير الثقافة نحكوا معاه، فماش هو ما يسمعنا. الورقة دي يا سيدي قبل هذيا يجيبونا في ورقة صحح عليها تطيح كذا ما يستعرفش بيك، معناها يحب يتبرى منك. voilà صاحبنا في ال bloc في السبيطار في ال bloc، وصاحبنا درس لنا نحن الناس الكل. وزل نحن عملنا اعتصام الاول ودخلوا معنا مشكورين جماعة الدفاع المدني، فهمني، والاعتصام الثاني وقدموا اوراق وعملنا فهمني بطاقة عدد 3 وتصاور وهم في تونس ويخدموا فيهم وما فما حد شيء. ونحن ممكن اكثر من هكاك، ممكن اكثر من 60 واحد. تو كيما اللي طاح هذا طاح عليه حيط وخسر مسكين، مشى هزوه للوحدة للزياتين clinique خاص، ولما يلم ويعلم به ربي باش يتسلف باش يخلص، وما استعرفوش به لا في خلاص ولا في حتى شيء ولا في حقوق. انا مشي معناها هذا ويعلم به ربي معرس وبصغار. انا الاولى معرس وكيري زاد، انا الله يقدر نهار اخر وانا نخدم نقاش وبالماكينه، معناها خدمة اختار. خلاص الخدام كان ياخذ في 7000 بعد الثورة ولا الشهر كان يخلصوا في 160000، تو بعد الثورة فهمتني هنا الشهر اللي فات ولاو يخلصوا 230000. قداش كيري؟ فهمني انا كاري ب 85 دينار. كاري ب5 وعندي صغير وظروفي يعلم بها ربي قسما بالله. ونخدم انا، كان الوالد نتاعي نقاش يخدم لهنا مترسم، خذا تقاعد عنده يجي 3 سنين ولا، وانا تلمت على يديه خذا تقاعد، وانا بعده هو خذيت المهنة على يديه هو ونخدم معاه ياخذ في جرايه التقاعد، وانا من بعده هو ما عملوا لي حتى حل. تو بس بالك تكتب. انا واحد من الناس قبل الثورة اخذ يدي هذه تضربت الخدمة وشيء ما حتى يكون جرام هذيك يدي هذيك تضربت الخدمة وشيء ما عملوا، ورقدت في السبيطار قداش ما شهر وما عملوا حتى شيء. التو من لا ما تهمش ما عندنا حتى شيء. اعطيني توا واحد يلخص المطالب الكل. اسمعني اعطيني مطالبكم. مطالبنا للجماعة الكبار فهمتني يتمتعوا بالشيخوخه نتاعهم. الكبار يعطيهم خويا تقاعدهم، لازم التغطية الاجتماعية، لازم السنين اللي خدموها، السنين اللي راحوا، حتى المسؤولين اللي حاطينهم هذوم المسؤولين الكبران والمهندس الساير علاش طاحوا الحيط يجي يشوف له فهمتني، حتى يشوف له ما يوعيش ما يوعيش ما يعرفش فهمتني التعاملات، يحطوا في بلايص ببعضهم فهمتني. مطالبنا التغطية الاجتماعية، مطالبنا سمح ترسيم حسوا الصغار هذوما، الصغار هذوما. انا كشباب ترسيم 31 سنة وقتاش باش نعمل؟ هي نطلب تحسين وضعيتنا، تحسين وضعيتنا. انا شيخوخة ما عادش نجم. سامحني بصفة وضعية عامة مطالبنا انا ترسيم به، واللي يستحق الشيخوخة تطلب حاجة ترسيم تقاعد. احنا قانون من هذا الزين نعطيكم الشيخوخة وكل دخلوا الجد توا هذوك ما ترسي، هذا ما قالوا هما، هذا عديد. انا واحد من الناس نحب اول حاجة اصحابه الصغار اللي كيفي يرسموهم على الادارة مع التراث، ماهوش يكلمني يقول لنا تخدم على التراث تغص على الولاية، حباش الكلام هذا. ونحب الشيخ الرجال الكبار يعطيهم شيخوخة، مازال يحب يخدم يواصل يخدم، خاطر مش يعطيه شيخوخة ما تضمنلوش ما يتعملوا شيء. باهي نحب الرجال زاد سامحني يعطيه شيخوخة ويخرج. تو خلينا باش ما نطولوش برشا، معنا تو سي زهير جاب الله مسؤول هو بالبلديه، منسق العام الهيئة الوطنية للثورة والدفاع المدني والاصلاح. المدني والاصلاح. باش حكي لنا على الوضعية تو، ما نعرفش انت. والله في الايامات الاولى بالنسبة للثورة جماعة طالبوا بالمطالب نتاعهم، وكانت ماشيين معناتها في القطاع نتاعهم هذا اللي هنا كنا فيهم شكون يخدم على المعهد الاعلى للتراث، فما شكون اللي يخدم على صيانة المدينة، فما شكون اللي يخدم يطبع الحظاير. كانت الامور نتاعهم مش منظمة، دخلنا نحن وقت اللي عملوا الاعتصام الكبير نتاعهم الاول تمدن هذين واحد، دخلنا لهم وبدينا فهمتوا لا في الموضوع مع المناقشات مع سي مراد الرماح نتاع صيانة المدينة والمجموعات نتاع الولاية والمسؤولين، واجتمعوا في المقر نتاعنا في الدفاع المدني غادي كينا، وبدات الاوراق نتاعهم تتنظم. فما اللي قدموا الاوراق نتاعهم في حكاية باش تعمل الضمان الاجتماعي نتاعهم، فما شكون اللي على اساس باش تعطاهم الشيخوخة، وفما شكون الترسيم نتاعهم معناتها المطالب نتاعهم تقدمت للوزارة الكل. لو انا معناتها طولت المدة عليهم ومش عارفين لتوا، كما صار الحادث هذا لزميلهم اللي دقدق وما لقاش حتى كيفاش باش يداوي روحه، فما كريديات، فما واحد ما نعرف زاد، فما شكون اللي عاونوا مراد رماح من هنا قالوا 1.5 مليون من جيبه الخاص، وما ظهر لي كما استثمار حسب ما تحدثت معاه، حسب هذا هو هذا الناس مش حاجتهم باش يمنع شوية. لو جينا مشينا ما يعطيناش. لازم يطالبوا بحقوقهم، ما يحبوش شكون يمن عليهم ولا يعطيهم حاجة مزية ولا واحد. انتم تو بحكم يعني دوركم التنسيقي حاولتوش باش تنسقوا بين تو الخدامة وبين المسؤولين؟ احنا قاعدين ننسقوا ما بين الخدامة وما بين المسؤولين، لو انه صار عليهم معناتها ما زالت المسالة طولت، كان بالوعود كما قال لكم ما راح حتى شيء على الواقع. هذا هو في وعود. هذا هو احنا توا سامحني خليني نكمل. هو يعطيكم في وعود، هو يعطيكم في وعود. هما عندهم اوراق تعدات حسب ما قال المسؤولين هنا، كان الوزارة ولا الوحدة نتاع الثقافة نتاع التراث زاده ولا الولاية لهنا، وما زالت امورهم باقي بالوعود كما قال لك، وما جاتهمش لا الاوراق نتاع الضمان الاجتماعي ولا ترسيم ولا شيخوخة، وما زالوا توا فما ناس اللي مازالوا. الضمان الاجتماعي هل تتطلب الوقت هذا بكل؟ عملتوا اعتصام وما عملتم شيء، وزعلتوا اعتصام وما عملتم شيء. لا الاعتصام على كل اعتصام سامحوني، كل اعتصام نعملوه، كل اعتصام نعملوه يعطونا وعود ويجوا اوراق وزرا شنو نعملوا ونرجعوا نخدموا ونقول بالكش طيروا لنا امورنا، الشيء ما فما شيء. ما يعطي اوراق على الورق تسمع بها على الورق ما فما حتى شيء. شو الحل؟ شو الحل؟ الحل يلزمونا الكبار شيخوخة وصغار الكبار هذا متفاهمين فيه. إيه شكون باش يعملهم هذوما الكل؟ المسؤول بالحمامات من دار الاثار من معهد الوطني للتراث. شكون يهزوا فيه؟ يهز فيه مراد الرماح المدير نتاعنا تو. ايه تو حب يمشي بالك هذاك باش يخلصوا. يهز فيه غاديك ما يخلصوش معناه يهزوا غاديك ويخدم. شكون اللي مشى؟ اعطيني واحد من هنا اللي مشى. نجيب لك انا زوج من هنا. هات تو اعطيني واحد من اللي مشى الحمامات. شكون اللي مشى الحمامات؟ هذا معاوي واحد كان يخدم معاه. وينو ها مش معاك؟ هذا يخرج صب عليه وخرج باه. فما ناس اخرى فما اللي معايا باه، وانا نجيب لك نجيب لك معلومة نجيب لك. حشيش معلومات. اسمعني تو اعطيني في وضعيتك انت. ايوه عملت اعتصام وطلبت واحتجيت، المسؤول كانوا لهنا راهو في climatiseur وكانوا في دار وراهو في climatiseur. انت شنو الحل؟ برايك شنو الحل؟ انا الحل.